السلام عليكم خاوتي وخياتي، واش راكم؟ ça va لاباس؟ اليوم راح ندير لكم واحد الفيديو نفحت لي باش نشري pièces. دوكا شحال راهي الساعة؟ راهي 10:30 تاع الليل، 10:30 تاع الليل وين يكونوا مفتوحين. ايا دوكا سقسيت ولاد حومه، قلت لهم وين كاين اللي يبيعوا الحوايج هنا في الجزائر، السلعة antique propre مليحة وشابه. قالوا لي كاين في الحراج، جراح، partout. قالوا لي كاين واحد وليد حومه راه فاتح في دالي ابراهيم. ايا مالا نديكم معايا خوتي وروحوا نشوفوا est-ce que عنده سلعه شابه ماشي شابه، وخيروا معايا انتم السلعة اللي راح نشري. على بالكم باللي في النهار circulation بزاف، وانا واش وليت نستخل وين نمشي في الليل. الا ما عنديش شغل في النهار والله ما نخرج. ما حكمت الطريق لدالي ابراهيم ولحقت لدالي ابراهيم وجات الحانوت تاعو جاي عتيت، تسمى ما غلطتش كامل. ليه ليه انا لحقنا خاوتي، ان شاء الله يكون هنايا كمال. انا لحقنا Prichoc Plus. كمالو السلام عليكم. ايه les anciens وليد حومتي، الله غير خويا وحشتك بزاف. عزيز الغالي واش راك؟ ça va بزاف ماشي شوية. ça va ça va والله الحمد لله. صحة لاباس. جبت كاميرا معايا اليوم. كيف راهي؟ حبيبي تاع بكري هذا وليد حومتي وصاحبي والروح بالروح تربينا كيف كيف vrai les anciens. شوف كنت في الحومه قاعد حوس، قلت لهم وين رانا نحب نشري pièces وين؟ منا قالوا لي اسمع كمال هو هنايا وغير في دالي ابراهيم قريبه. قلت انا كمال في الليل يا حشينا الله ضرب لك دور ومليح عجبك الحال والله غير ما شاء الله. بلاصة خلوي، بلاصة عتير ما تلفتليش كاع. اليوم pièces تبيشات تسمى راح يخليني اليوم. اليوم ان شاء الله نبيشو. عطوني رايكم خاوتي. احنا نضربها اليوم تبيشه كحلة. ما على باليش عندك كلاسيك كمال؟ عندك كلاسيك. نبدا بك وانا راني هنا، انا اللي نوريك اليوم، انا اللي نتهلا. راح يغامر بيا دوكا. على بالكم خاوتي انا في حياتي ما نلبسش كلاسيك، في حياتي تعرفوني كاسكيطات training كدا كلش كل. او راح يغامر بيا. نقول لك حاجة، خليني من كلاسيك، دبر راسك. خليني انا ندبر راسي. مش تخاف تغامر بيا ومن بعد نخرج. بصح المتتبعين على بالهم واش كاين، يديروا فيا confiance. دوكا انا ندبر راسي. انا ندير فيه confiance. الله يربح. راح ندير فيه confiance خاوتي. الله يجعل خير. على بالي يخرج beau gosse. الله يبارك. هاي نتكلوا على ربي. بسم الله. رائد اليوم نعطيك style تاعك، نبداك بالاولى. هذه complet sweat، les escortes بال sweat complet. هذه هذه على بالي تخرج عليا. نزيد لك حاجة راهي promotion. ما خاوتي قال لي ما تقولش للناس راهي promotion. راهي promotion. لا لا اسمع، هذه تاع promotion. دوك الا جاو الغاشي من عندي نديروا له promotion واحدة اخرى. علاش خا انت هكا وراك تشوف اللي يجي مرحبا به. bien sûr هذه complet تلبس عريضة. الله الله. ها la taille تاعك كاين، les couleurs كاينين. la taille تاعك خلعني على XXXL. لا لا ماشي حاجة. شوف عجبتني الكحله، نبداو بالكحله. يا في ال bleu عندك كاع les couleurs. معليش خليني شوية نزيد نهبلك شوية. هذا ما مارك هذه كيف والله غير الاحمر مع الاحمر يا حبيبي. شفت على بالي باللي ماشي زعما راني نهضر برك. واش عندك؟ نعرفك مليح، على بالي كاع كيفاش تلبس. les couleurs واش فيها؟ فيها الروج، فيها ال bleu، فيها noir. bleu noir تسمى الروج. نخرج بالروج ثاني. bien sûr خو تسمى فيها خوتي. ها هو عندك هكا باش نبدلو شوية noir ال vert. رائد زيد اروح معايا اليوم. قلت لك راني راح نهبلك، راني راح نهبلك. هدايا نعطيك deux couleurs فيه، ادخل قيس بعقلك وعاود خرج. انا ما سيوم هادوما سي حبيبي. سمعت تخرجني انت راح ترجعني في عمري 25. ولا شحال في عمرك؟ 25. الاولى جاتني شابه هذه numéro 1. هذه نجربو deuxième وعودة بالروج لايك ما تحتها بال boss ما شاء الله. واش رايكم في la tenue هذه ثاني خوتي؟ قلمونا خلوي. لا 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 اكتب لي تحتها، اكتب لي تحتها، ما تحشمش كاع. الا ما خرجتش عليها قول لي ما خرجتش عليك normal. زيدوا. وال gris، même كاسكيطه style واحد اخر. واش رايكم العزاز؟ واش رايكم في هذه؟ grigio بيما ما شاء الله، même tissu شباب بزاف والله العظيم ما شاء الله. بصح لازم نشيان شوية كي نعاودو نطلعو نبداوها. اكتب لي في commentaire، اكتب لي لا مليحة ماشي مليحة. هاي كمال، هاي الهضرة خوتي. واش رايكم في ال blanc؟ Est-ce que خرجت ال gris خير ولا في ال blanc؟ جيد، اكتب لي تحت نهبلكم. ما نخيرش وحده، لازم كاع تخيروا معايا. كاسكيط على بالي نبدلو مع الكاسكيط. صح مليحة مليحة خوتي. Style واحد اخر، نبدلو changement de style. زيد تبع تبع. Style واحد اخر خوتي، البولو. الله يبارك. بالجيم. واش رايكم؟ Même les couleurs متناسقين. والله غير شابه. يعطيك زيد الخير. قيس هاد الفيستا. زيدوا la veste. Oui كيف قلت لك راك عندي. والله غير نتبعوك يا خويا. Voilà. او يغامر بيا، كتبوا لي اللي يعرف عنده style ولا ما عندوش. ياك les couleurs كاع مديتهم لك انا. واش رايكم خوتي؟ تبدل شوية رائد. Style تبدل، كلش تبدل. قول والله. لا لا لا. بانو style زعما. نزيدو نسقسو خاوتنا. خوتي قولوا لي واش رايكم؟ رايكم يهمني. كمل الله يعطيك الصحة، تسلكها في صحة صحة صنايعي. نزيد نهبلك ولا نحبسو؟ نبات هنايا، عييت من اللبسه، بدل قيس بدل قيس. الخلاصة الحوايج كاين في البلاد خاوتي، ما كاينش كيفاش تحقر البلاد كامل. كي تدخل الحوانت هكايا وتشوف السلعة، يعني كاع الماركات العالمية، même les prix تلقاهم des prix raisonnables. تدخل تحب جين ولا تلقى كاع les modèles تاع les jeans، تدخل تشري تيشيرت ولا تريكو ولا صباط ولا تلقى كاع les modèles ب les prix اللي حبيت نتايا. عندك مليون تشري تاع مليون، عندك 4 ملايين تشري تاع 4 ملايين، عندك تاع 500,000 تشري تاع 500,000. Et ça fait plaisir. السلعة ما شاء الله. ندعمكم كاع يدك. انا خاوتنا كاع ما صحاب الهاريني هادو اللي يحبوا الهاريني. انا كي نشوف حوانت هكا ولا مصاغر تاعنا يخدموا والله يطلع لي ال moral هكا، باش ما كاش واحد يحقر البلاد ولا ولاد البلاد وين يكونوا يطيروا. انا اخوكم راهو يتحاسب. بصح يعطيك الصحة كمال، دا les prix تاع les amis تاع les frères ماشي les amis. كمال ميرسي عليك، الله يرحم والديك. صحيت خويا عزيز. والله غير كمال يعطيك الصحة. تهلا فيا خوتي، تهلا فيا في ال prix، تهلا فيا في السلعة ما شاء الله، عجبتني بزاف ما شاء الله. خليته هو غوستو parce que هو مولا métier، تسمى كي تجي تشري من عنده دير فيه confiance، يعرف مولا métier. درت فيه confiance. عجبك الحال. الله يعطيك الصحة كمال، ميرسي عليك خويا، ربي يحفظك. خوتنا اللي حاب يجي لنا هنا 11 ديسمبر في دالي ابراهيم، prix choc. Prix choc sachet هذوك يروحوا للطوموبيل. Même la page فيسبوك تاعنا Prix Choc. نخلي لكم كاع les coordonnées تاعو Prix Choc Plus في تيك توك الفيسبوك، خلي لكم كاع في les coordonnées تحت. بصح كي يجوا عندك يقولوا لك بعثنا رائد، على العين والراس. الله مرحبا بكم. ارواحوا عنده قولوا بعثنا رائد. رائد تهلا فيهم كامل، على العين والراس. كيما تهلينا على بالك على الزون خويا، نتهلاو في les gens من عندك خويا، ربي يحفظك. Ça fait plaisir خو. نسهلوا للدار l'équipe. الرحلة كمال la prochaine ان شاء الله، يعطيك الصحة، ربي يحفظك خويا. La prochaine ان شاء الله نسهلوا. لو كان ما عجبنيش الحال خاوتي وما عجبتنيش واش شفت، نشري حاجة ونهرب ولا ما نشريش كاع. قلت لك يعطيك الصحة كمال، وخاوتنا جميع واحد راهو يخدم الحلال، انا واحد نوقف معاه وندعمو، وربي يعاونكم كاع. Ciao ragazzi.